يا الله، السلام عليكم شباب، شلونكم شباب؟ شلون الصحة شباب؟ اليوم عندي زوج انجليزيات، بس المستوى ما احكي لكم عليه، المستوى خط اول. زين، طيرة وفحل، لان المستوى كلش عالي. انجليزيات ذنب الخانة، طيور خانة هنا مرتبات ومنتجات الطيور. زين، طيروا هذا الفحل، انا رايتهم ب80,000. زين، اصبع المستوى مبين ذاك هو، ما يبين مجال بسيط للشراي. مكاني بغداد الحسينية مال راجدية شباب. راح.